دانا غير للتسياق والتمارة. يا بن عمي رانا في الصيف. نروح نقول لك قبل الزواج انا ما تفاهمتش معاك كيما هكا. مالكي شواله؟ يا وليدي من البيدو مانيش نخرج، من الماعين مانيش نخرج، من التسياق مانيش نخرج، من الفراش مانيش نخرج. مالكي جيتي تزعبطي عندي مالكي؟ لا لا، دير حال خويا بن عمي، شوف كي ولي. انا نهار اللي جيت خطبتك شطلبتي الهنا صاي. الهنا اللي هضرنا عليه فيه التحواس ثاني يا خويا. راكي كيما النساء الاخرين كاع راهم في ديارهم. وين شتيتي؟ شكون اللي شتيها خرجت تحوس؟ لا خرجت بحرت، راكي في لا تاكلي تشربي ايا. هاو اخويا انا وين تفرش لي هكا طابله في البحر، نستغل في البحر هذيك مشي هنا. مين تديني نحوس ولا نشري جلابه الله الله ونفرح بها، هذيك مشي هنا تاني. خرجني توكلني هكا ماكله شابه خير من الكيكوطات والمقلات محروقة بهم، هذا مشي هنا. هواري راهم غلطينك. هذا وين فهمت باللي لقمة تكون حاضره في كل موقف. انا فهمتك هواري، انا خويا اديني نحوس، خرجني، انا كرهت ومليت. ريريا خرجني تاكل وتشرب ونزيد نخرج، انا نقعد غير نصرف. راكي عارفه الصيف شحال، اي راكي عارفه الصيف شحال يصرفوا عليه، غير روح وخرج. الزواج هذا انا بديت.